السلام عليكم، ازيكم يا عاملين بخير؟ ازيكم بتعملوا شيء جديده؟ اعملوا لكم اعملوا شويه اعملوا كومنت عندنا ده احنا بس الحل ليه يا حاجه؟ لان الاسبوع ده هيبقى معانا ايه؟ جاتوه يا حاجه. ليه معانا بيجامه حاجه زي كده؟ بصي بيجامه ثلاث قطع بنطلون وبادي وكاش بكام بقى؟ ده البنطلون بتاع البيجامه، وده ايه بيتلبس كاش وبيتلبس بادي، وده ايه ودي بادي القطعه الثالثه 95 جنيه يا صلاه النبي. معانا بيجامات ايه؟ جاتوه يا حاجه. معانا البيجامه الحروف جت تاني اهي، واللي عايزه البيجامه الحروف اهي حاجه ايه؟ جاتوه بالصلاه على النبي. ده البنطلون بتاع البيجامه، ده لازم نقول ان هو جه تاني. ايه ده البيجامه اهي، ده بنطلون البيجامه، وده ايه وده البادي بتاعها، بنطلون وبادي يا صلاه النبي. معانا بقى ايه؟ شويه بيجامات تكنول الملكه الاصليه يا حاجه، هتصلي على النبي؟ طب زيد النبي صلاه، عشان في شويه حمير في السوق. معانا التركي واللي عايز التركي، دي الملكه الاصليه. ليه بقى؟ البيجامه دي بتتباع بره ب 150 جنيه 160 جنيه، عندنا عرض ب 110 جنيه. التركي بيبقى دي عريضه كده، بص اهي مكتوب ميدن ان تركيا، ميدن ان ايه؟ يصلي على النبي كده، ميدن ان تركيا، ده من جوه. ومعاكي ده البادي بتاعها ايه من جوه اهي، بس يا حاجه عشان محدش يضحك عليكي، في شويه حمير في السوق بيقول لك انا عندي تركي والتركي مضروب، وبيقول لك 100 جنيه، اللي يقول لك في التركي الاصلي 100 جنيه اديله بالجزمه، لان ايه ده بيتباع ب 160. هتفتح البادي من جوه اهو، بصي يا حاجه عشان بس ايه ننجز ووريكي شغل جديد. ايه بصي من جوه عامله ازاي، قد الصباعين اهي الكارت جوه، المضروب بيبقى جملته 45 جنيه، بتبقى حتى قد كده اهوت مستخسر يخيطها، انما دي التركي بكام؟ ب 110 جنيه يا صلاه النبي، واللي يقول لك 100 جنيه يديله بالجزمه، ليه بقى؟ لانه مضروب. ده شكل اهو، ومعنى ده الشكل التاني اهو. بص يا حاجه، بص يا تكنور، تركي ب 110 جنيه بس بدل 150. بنطلون اهو، بصي اهي، بصي عامله ازاي؟ اهي بصي اهي اهي عامله ازاي؟ 110 جنيه، واللي يقول لك 100 جنيه اديله بالجزمه تاني. تعالى نخش جوه، بصي اهم حاجه وانت جايه لي تصلي على النبي. ايوه كده صلي على النبي. معانا جديد، بصي ده البنطلون بتاع البيجامه اهو، مش اي حد يجيب لك شغل شعبي يقول لك انا بعمل عروض. بصي على تلوين البنطلون وبصي على البادي بتاعها، بنطلون وبادي يا صلاه النبي. حتى يا صاحبي كده مكسب يا جدعان، عايزين نكسب معانا حتى الورقه. احنا معانا النهارده ثلاثه كسبوا، معانا استاذه دينا علي بتقول ايه؟ يا موجي يا سيدهم اصلك كيادهم، يا حلفتك انت يا ندى يا دينا، يا موجي يا سيدهم اصل انت كيادهم، انت كسبتي معانا في شامة. ايوه كده، عايزين لسه في معانا اثنين تانيين كمان. معانا ايه بقى؟ معانا الكاش ده كان خلصان، بصي عامل ازاي؟ كل ده قطنيات حاجة ايه؟ جاتوه يا حاج. معانا ايه تاني؟ معانا البيجامة الفيل جت تاني معانا اهي. لا بصوا الموضوع كبير، الموضوع ثانية، الموضوع كبير ولازما اجاوبكم حتة حتة. صلى على النبي، والنبي اللي هتصلى على النبي. ايوه كده يا حاجة صلى على النبي. بصي ده ايه؟ ده البنطلون بتاع البيجامة اهو. انا عايزك تبص على الالوان، مش اي حد يعمل لك فيديو يقول لك انا عندي اسعار. بصي على الخامات وبصي على الالوان، واهم حاجه ايه؟ تصلي على النبي. ايوه كده صلي على النبي. بصي ايه عامله ازاي، تربطها زي ما انت عايزه من تحت حاجه ايه؟ جاتوه يا حاجه. خش على اللي بعده، معانا البيجامه دي. بصوا احنا معانا حوالي 10 شكاير، فاحنا ناخدهم ايه من كل واحدة اتنين كده عشان ننجز. بصي على البنطلون حاجة، اللهم صل على النبي. بصي على تلوين البنطلون، وبصي ايه على البادي بتاعها اهي عاملة ازاي. تحدي ايه ومش تحدي ايه؟ تركيا ذات نفسها لو شافت الشغل المضروب ده عندك هتيجي تديك على وشك. مضروب ايه يا ابن الحلال؟ خش ورا على البادو، خش على الشكاية اللي بعدها. هتصلي على النبي يا شيخ، هصلي على النبي كده معايا. نخش على اللي بعده، اجيب لك ايه؟ خد دي، بصي شويه موديلات زي العسل عامله ازاي. بصي على البنطلون البرمودا بتاعتها اهي، وده ايه وده البادي بتاعها.
بيجامه برموده جاتو يا حاج جاتو معنا حاجه زي كده. اه البرنسيسه جت تاني اهي بيجامه العروسه اهي كذا حد كان طلبها مننا. بصي مش هفتحها الا ما تصلي على النبي. صلي على النبي كده يا حاج. بصي عامله ازاي البيجامه ده البنطلون بتاع البيجامه وايه وده البادي بتاعها. بصي عامله ازاي بنطلون وبادي يا صلاه النبي. ايوه كده يا شيخه فكك منهم تعالى مخها تعبان. بصي معانا البيجامه الكوتي جت تاني البيجامه الكوتي ايه لازم نفتحها. ايه يا عم لا لازم نعدي الاعلان بس يا حاج عشان في فلوس. بصي على البنطلون بتاع البيجامه ايه وفي ايه في اسوره من تحت وده البادي بتاعها بيجامه جاتو يا حاج. بص على تقسيمة الكم بتاعتها البيجامه دي لازم نعرضها. البيجامه دي ما شاء الله قويه. احنا معانا هنا بقى البيجامه اللي بروب. لا نجرب نخلي في الاخر سيبها اهو عشان نجرب الروب بتاعها. انا لازم اجلي شغل. تعال نخش على هناك لازم اجلي لان الشكايه دي كلها جديده. صلى على النبي. ايوه كده عايزك تصلى على النبي كده ايه وتفوقيلي وتفوقيلي يعني فاهمه. بصي على البنطلون بصي عامله ازاي شويه موديلات جاتو يا حاج. بصي عامله ازاي بنطلون وبادي يا صلاه النبي. بصي بقى اللي بعدها جيب دي فلامينجو دي. بصي عامله ازاي بجامع ايه فضل الله مش اي حد يجيب بجامات. بصي عامله ازاي وبصي على البادي بتاعها. بصي عامله ازاي البيجامه بيجامه ايه جاتوه يا حاجه. ما تصلي على النبي يا شيخه صلي على النبي كده معانا البيجامه دي. بصي انا عايزك بس تشوفي الالوان فاهمه. مش اي فلاح يجيب لك لونين وخلاص وكده. انا عايزك تبصي على الالوان عامله ازاي. بصي عامله ازاي لسه جايلنا ايه من المصنع. بصي على البنطلون ده بنطلون البيجامه اهو وده ايه وده البادي بتاعها. الصمت في حرم الجمال جمالا يا حاجه. حاجه ايه قول معانا حاجه زي دي كده امان. معانا دي معانا دي لا ده موضوع. بصوا انا مش هفتح الشكايه دي كلها خش على بعده ونرجع ونطلع. بص عامله ازاي ده البنطلون اهو ده بنطلون اهو دي تاخدها في الجيم تاخدها بقى خروج زي ما انت عايز. عامله ازاي بيجامة ايه جاتو. خش على بقول لك ينكسر معانا حد كمان. بصي الاسم الثاني استاذه الحمد الاكونت بتاعها اسمه الحمد لله. بتقول ايه بقى ايه لا تقولي عتبه ولا انطره هو الموجب بس السكر يا حبيبي. ايوه كده كسبتي معانا بيجامة الله يبارك لك. لا تقولي عتبه ولا انطره الموجب بس هو السكر وانما الثاني شويه حمير. خش على اللي بعده تعال. بصي بصي ده ايه ده الشورت بتاع البيجام. بصي عم بيجامه اهم حاجه تصلي على النبي يا شيخه صلي على النبي كلها يومين وهتمشي صلي على النبي. ايوه كده بصي بصي ايه ده الشورت اهو عامل ازاي ده الشورت بتاع البيجامه وده ايه وده البادي بتاعه عامل ازاي اهي. بصي جاتو يا حاج جاتو صلي على النبي كده معانا البيجامه بتاعت فيرفيت دي ابيريت اهي. بصي ده البنطلون بتاع البيجامه عامله ازاي وده البادي بتاعه حاجه. اللهم صل على النبي شغل عامل ازاي حاجات ايه جاتو جاتو يا حاج. خش بقى خش على الشكل اللي بعدها. بقول لك ايه ما احنا كده مش هننجز. البيجامه الموف جت تاني البيجامه الموف جت تاني يعني لازم ايه ندي تعظيم سلام للبيجامه دي من افضل البيجامات اللي اشتغلنا فيها الموسم ده. بص يا البنطلون عامل ازاي يا حاجه. بص على البادي يا حاج البيجامه دي لازم تخليك تصلي على النبي. ايوه كده صلي على النبي بنطلون وبادي يا صلاه النبي. انت بصي بقيت ايه كفت. خش على اللي بعده ايه معانا البرموده دي ما شاء الله دقت معانا الاسبوع اللي فات ما شاء الله. بص ايه ده البنطلون بتاع البيجامه اهو برموده قصدي وده ايه وده البادي بتاع. بصي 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 جاتو يا حاج جاتو عامله ازاي حاجه ايه حاجه جاتو. صلي على النبي بقى كده البيجامه المنقطه جت تاني اهي جيوب. بصي ده البنطلون بتاع البيجامه اهي ده بنطلون البيجامه وده ايه وده البادي بتاعها. ليه بقى لان بنطلون وبادي يا صلاه النبي. خش على اللي بعده اهي ده ايه
لسه في حاجات كتير. بصي والبيجامه البجا اهي كابتن اهي. بصي لسه معانا شوكولاتين تانيين، لسه معانا واحده لسه هتكسب كمان. انا كل مره بنسي الثالثه لازم اجيبها المره دي. بصي ده البنطلون بتاع البيجامه والله يتاخد خوي. وبص على الفاضي شفت البيجامات عامله ازاي؟ مش اي فلاح يقول لك انا عندي عرض، انا فلاح بس مين فلاح من عند البتاع بقى مالكيش دعوه بيه. بص عامله ازاي؟ بصي بصي بقى يا حاجه، بصي على البنطلون البيجامه الباجي، البيجامه الباجي يا حاجه. ده البنطلون بتاع البيجامه وده الحزام بتاعها وده ايه وده البادي بتاعها. بنطلون وبادي يا صلاه النبي احب كده وانت واقع معايا. خش بقى اللي بعده ايه، خش اللي بعده هناك. يلا يلا ده ايه، صلى على النبي كده معايا الاول. خد الهوت شوت ده. بصي بص الشورت عامل ازاي، شوف الشورت وطعمت الشورت. بص على البادي، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي يا حاج. خش على اللي بعده اهو، خليك كده معايا. واحد الكاش ده جيب اي لون ده جنب صوت. بص اهو ده اللي ما تخليكيش تعرف تخش الحمام اهو. بص عامل ازاي، والله بالجوع على ايه. بص اهو اهو، بص اهو عامل ازاي اهو. بص تحفه البسي كده ما تعرفش انت لعيب بعد كده بقى. عامل ازاي الله العظيم بينه وبين نفسهم الله العظيم يا حاجه، وبتدفع فلوس في حاجات ايه تحفه تحفه. خش على اللي بعده اهو، ده ايه بيجامه دي جامده والوانها تحفه جدا يا حاجه. ما تصلي على النبي يا شيخه. لا انا لازم ايه نسيت، صلي على النبي. بصي بقى بص بص بصي على البنطلون، بصي على البنطلون. في ناس هتاخد بالشبش من الوقت ده البنطلون. استنى جاي لكم، اجيب لكم بيجامه انا جاي لسه البيجامه اللي بروب على فكره قشطه. بصي بقى بصي يا حاجه، صلي على النبي يا شيخه زيد النبي صلى. بصي على البيجامه عامله ازاي، بصي عامله ازاي البيجامه. بنطلون وبادي يا صلاة النبي، اقسم بالله بيجامه جباره اهي اهي، مفيش كلام تاني يتقال. ايه اللي بعده بقى تاني؟ بصي على البيجامه دي، بص هو في اكيد تشكيك في كمان كتير وانا ما بفتحلهوش. بصي بقى بصي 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 بصي، ده البنطلون بتاع البيجامه وده ايه وده البادي بتاعها. بصي على البيجامه، صلى على النبي يا حاجه يا حاجه، صلى على النبي. بنطلون وبادي يا صلاه النبي، شكلها البس ولا ايه؟ بص عامله ازاي، بقول لكم ايه لسه لسه لسه. بصي الشمه دي لسه، الشمه دي لسه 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 حاجات. افتح الكاش ده، بص على الكاش الجاتو ده كده. صلى على النبي يا حاجه، صلى على النبي كده سيد النبي صلاه. عامله ازاي، مش هتكلم خلاص مش هتكلم. عامل ازاي حاجه ايه جاتو، حاجه جاتو يا حاجه. ما تصلي على النبي كده. بص على البنطلون بتاع البيجامه، بصي بصي يا فلاح، بصي شوف البيجامات عامله ازاي، اتفرج يلا. بص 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 على البيجامه عامله ازاي، شوف البنطلون، بص على البادي. اهم حاجه البنطلون واهم حاجه البادي واهم حاجه تصلي على النبي. بص عامله ازاي جاتو يا حاج، جاتو طفطف جاتو جاتو يا حاج. بصي نجيب الاسم الرابع وبعد كده نفتح الشباك بتاعتي. ايه ومن الكشكول اهو معانا ايه المتصف قرائت السلسه اللي كسبت معانا استاذه اميره محمد. استاذه اميره بتحول محمد بتقول بقى موجي يا موجي يا عم الكل، حاجتك نار وجعيتك كل. بصي انت كسبت معانا في جامعه، موجي يا موجي يا عم الكل، حاجتك نار وجعيتك كل. خش على بعضه يلا. بص على بص على البيجامه يا حاجه، بيجامه ايه كده كده ده كده. بص انا ده البنطلون بتاعها، اتفرج يا فلاح اتفرج، ده البنطلون اهو. بصي وده الشورت، بصي ده البنطلون وده الشورت. ليه بقى دماغي؟ بصي شمال يوم ما يكون مراضيكي ويوم ما يكون منكد عليكي. وصلي على النبي. خش على اللي بعده، بيجامه دي انا سايبها للاخر. بصي على البيجامات فلامينجو، واللي عايزه فلامينجو بصي عامله ازاي بقى، مش عايزه اتفضح. بصي على البنطلون، بصي على البنطلون وبصي على البادي. اهم حاجه تصلي على النبي. بصي
بص على البنطلون وبص على البدل، واهم حاجه الصلاه على النبي. بص على اللي بعده، بص على اللي بعده يا حاجه. الشوكولاته دي ايه؟ زبط. الشوكولاته دي ايه؟ جاتو. الشوكولاته دي بسبوسه. ليه بقى؟ عشان فيها البنطلون ده. بص على البنطلون اهو، ده بنطلون بيجامه حاجه على الرغم، صلى على النبي. ايه وده البدل اسود واسمر وبلاك، الوانها كلها موجوده. ايوه كده، ايوه كده، عايزك تتحكي كده يا حاجه. ايوه كده. بصي معانا البيجامه الليمون جت تاني اهي، وايه والبيجامه الباندا. وانا بصراحه ما عدتش قادر يعني. بصوا خلاص احنا ممكن نرجع ورا كده نجيب كام حاجه ما فتحتش. شوف الشورت، شوف الشورت اهي، تلبسها له. الليمونه، الليمونه يا ماما مجنونه عامله ازاي. وده ايه؟ وده البادي بتاعه اهي عامله ازاي؟ جاتو يا حاج، جاتو. بص على الباندا بقى بتاعتها اهي، في حاجه ما فتحهاش دلوقتي، لازم نفتح الورق. بصي ده الشورت اهو، ده الشورت، وده ايه؟ وده البادي بتاعه اهي، وده البادي. بص عامله ازاي؟ اقول لك ترجع بقى نجيب واحده واحده بقى كده، واحده واحده. ليه ما اتفتحش هنا؟ مين اللي شغال ده؟ استنى استنى اجيب لك بقى النوع الاول. ده الهوت شوت الميكي. جليته دي برمودا. افتح الميكي الاول. بصي اهم حاجه تصلى على النبي معايا يا حاجه. بصي ده الشورت بتاع البيجامه اهو، البيجامه دي ما شاء الله عليها قويه جدا. وده ايه؟ وده البادي بتاعها اهو، شورت وبادي. يا صلاه النبي، حاجه ايه؟ حاجه جاتو، جاتو يا حاج. خش بقى هنا اهو. بصي اهم حاجه تصلى على النبي كده معايا. بصي يا شيخ اصلى على النبي. بصي ده البنطلون بتاع البيجامه اهي، وده ايه؟ وده البادي بتاعه. كم بقى؟ كم يا حمار؟ 95 جنيه يا صلاه النبي. انا عايزك تسمع، 95 جنيه يا صلاه النبي. بيجامه ثلاث قطع بتتلبس كاش وبتتلبس بيجامه 95 جنيه يا صلاه النبي. معانا ده تاني بقى. بص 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 على البيجامه، بص على البيجامه، بص على البيجامه عامله ازاي. ده البنطلون بتاع البيجامه. ده ايه؟ ده البنطلون بتاع البيجامه. وده ايه؟ وده البادي بتاعها. كام بقى؟ 95 جنيه يا صلاه النبي. يا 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 خلاص يا حاج، خلاص يا حاج، هو ما يستاهلش. خلاص خلاص خلاص. بصي معانا تاني. يا انتوا لازم انت ايه تنفذونا. يا نهار اسود مش عايزه تطلع. بصي يا حاجه صلى على النبي. بص عامله ازاي. ده ايه؟ ده البنطلون بتاع البيجام عامل ازاي؟ ده بنطلون البيجامه. وده ايه؟ وده البادي بتاعها. بص اهي 95 جنيه يا صلاه النبي، 95 جنيه يا صلاه النبي. لازم تنفذونا كده يا جدعان. معانا ده تاني. نقفل البيجامه دي ولا نفتح شويه من هناك؟ بصي بيجاماتنا يا حاجه بتبدا من كام؟ من 95 جنيه ل 200 جنيه يا صلاه النبي. التركي الاصلي، التركي الاصلي ب 110 جنيه يا صلاه النبي. واللي يقول لك 100 جنيه اديله بالجزمه وقول له تركيا. لو عرفت ان انت عندك مطلوب هديك تديك بالجزمه وتدي للمصنع اللي مصنع لك بالجزمه. تتضخي وخلي كده ايه في قلبك بطيخه صافي. بص على البنطلون، بص على البنطلون عامل ازاي، وبص على البطن. بص يا حاجه دي بكام؟ ب 95 جنيه يا صلاه النبي. يبقى مش اي حد يجيب موديل، ومش اي حد يجيب خامه، ومش اي حد يجيب الوان. اهي 95 جنيه يا صلاه النبي. واللي قد التحدي مش عارف يعدي. ليه بقى؟ لانه حضار. معانا انا تاني بقى. انا في حاجه دي ما اتفتحتش، دي ما اتفتحتش، ودي ما اتفتحتش. بصي يا حاجه بقى معايا كده لسه ما خلصناش. بصي
بص على البنطلون، بص على البنطلون، وبص على البادي، واهم حاجه تصلى على النبي. بص على البيجامه عامله ازاي. مش هتكلم كتير، خش على بعضه عشان ننجز. انا عارف ان في حاجات كتير ورا لسه. بص على البيجامه عامله ازاي. بص ده الشورت بتاع البيجامه، وده ايه، وده البادي بتاعها، شورت وبادي يا صلاه النبي. ايوه كده، خلي كده معايا. معانا باللي بعده، بصي ده ايه، ده البنطلون بتاع البيجامه. بس ايه، جاتوه يا حاجه. ده البنطلون بتاع البيجامه اهو، وده البادي بتاعها. اقسم بالله بيجامه فيها رقه، يعني مش عارف اقول ايه، حاجه تحفه جدا. بس على الرقمه بتاعتها اهي، بصي دايما يكون، بصي جايب لك حلتين بسبوسه مش حله واحده. وده ايه، وده البنطلون بتاعها. فبصي ما يكون راضي عنك قوي يعني. ما فتحش، انا عارف حاجه مش لسه ده ما فتحش. لا بصوا، فيلفت لما بيعمل شغل ما بيعملش اي حاجه خالص. تحيه لرجاله فيلفت، تحيه لكريم الكزار. بصي ده الشورت اهو، بص على الشورت، وده ايه، وده البادي، ده شورت وده بادي، ودي كمامه. ودي كمامه ايش ده شكله اهو. ايه تاني يا جدعان، والله ما خدت بالي من الشورت ده خالص. الله هنيك ده ايه ده بقى. البيجامه دي قويه قوي. اي بصي، استنى بقى. لا بص، الاسبوع ده بفضل الله في تشكيل موديلات جبار وكله جديد. بص على البنطلون، جديد وحصري عند الموجي وبس. بص على البيجامه عامله ازاي، حاجه تحفه ما شاء الله. يعني ده شكل، انا الشكل ده جديد وده جديد. لا احنا بصوا، الناس ما خلصناش، وده جديد لسه، وده جديد. هجيب لكم هدوم منين ده. خلاص بصي يا حاج، بصي على البنطلون، بصي يا حاجة عاملة ازاي؟ حاجة ايه؟ مليونير. بصي عاملة ازاي؟ بصي يلا اتفرج، يلا بص على الشغل، يلا بص. ده البنطلون اهي، بص على البنطلون يا متعلم. يلا بص، ده البنطلون اهو، بص اسمها ايه؟ بنطلون وبادي يا صلاة النبي. بص عاملة ازاي؟ عاملة ازاي؟ حاجة ايه؟ جاتو. بص على اللي بعده، بص اهي، بصي مليونير. بصي مش اهي، بص عامله ازاي، تلبسها ايه، كتف وكتف كده وكتف. بصي معانا تاني الكحل دي، انا ابيض كده كمان. بصي على البنطلون عامل ازاي، بصي على البنطلون، بص الشغل، بص الخامات، بصي عاملة ازاي الشغل، حاجة اللهم صل على النبي. انا تاني لكم ايه، جاب تاني ايه. معانا الكاش ده، معانا الكاش الفن الميكي. لا لسه ما خلصناش، والله ما خلصنا لسه. على هادي يا زبادي، على هادي يا زبادي اهو. بصي لسه ده، ده شورت جينز، ده ايه، ده الاول شورت بتاع روف القميص. بصي بقى، بصي يا حبيبي، انا فعلا النكت خلاص. بصي اهي القدر اهي، ده البنطلون اهو، حد لنا حقها الفيديو اللي فات. وده الشورت اهو بتاع النكد اهو، ده بتاع النكد، وده بتاع الفرفشه. ايه، يوم ما ينكد ويوم ما يرضي، قلنا في قصايد. خش على الشورت اهو، كاش الميكي. بصي مليونير، عامل ازاي؟
كشة تحفة قوي بتاعت الكرارة. معانا بقى الدلع والشخلبة كلها اهي. بص يا حاجة بتلبس ازاي ده؟ بص احنا لازم نفهمه. بص ده البنت بتاعه اهو، ده كده البنت اكيد، ده البرا بتاعته. بصي انا كده مش عايزك بتاعه تسبح حصان انت يعني. بصي ده البرا بتاعته اهي، ده انا بنت وانا برا، وده المراجيح. بصي اهو، بصي بصي اهو، دي ايه؟ دي البرا بتاعته ايه؟ دي البرا بتاعته، ودي الجيبة. بصي ايه؟ والله جامد. واعملي كده بقى يحسس انك انت بتعرف تعملي اي حاجة اهو. موديل ده جديد اهو. بقول لكم ايه، نفتح الشوط ده البيجامة اللي فوق ونقفل على كده. لا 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 خلينا نفتح. بص ايه ده الشورت اهو، ده الشورت الجينز، وده ايه؟ وده بدل. انت ما بتصليش على النبي ليه؟ بتصلي على النبي يا شيخ. الله ايه تحفه. هات البيجامه دي بقى. بص على دي بقى ونقفل على كده. لان انا خلاص ده البنطلون بتاع البيجامه اهو، الخامات كلها قطن ما شاء الله، ودي الاستومك بتاعتها ايه، ده البنطلون، وده الاستومك، وده اللوب بتاعنا. ونختم بقى. بصي احسن اهو خلاص هظبطه. بصي زي ما قلنا قبل كده، ده بتقعد من جوه اهو. الناس اللي هم تتجوز تسمعني حلو. بص ايه، وده من كده عشان ما يقعش. بص اهو فاشونيستا. بص عامل ازاي اهو. كل ده بقى موجود فين بقى؟ ده الشكل بتاعه اهوت، معاه بقى استومك وبنطلون. مش عايز تفك، مش عايز تفك يا عم خلص بقى. معانا شغل من ميمو. بقول لك ايه، ما تبعت لي حتتين من ميمو كده كاش. الشغل جه حتى على القوابين وما شاء الله يعني خلص ايه حاجه زي كده. ميمو ما شاء الله يعني ايه بيطير. بص على البنطلون بتاع البيجامه بتاعت ميمو ايه، ده بنطلونها قشطه، وده البادي بتاعها ايه. هي موديلاتها ما بتتعرضش، تيجي على المحل على طول. وده البادي بتاعها عامل ازاي؟ لا شغل، هات الكاش، الكاش الكاش اللي عليها سكرين. بص على البنطلون. بصي عامل ازاي؟ شفتوا الكام بتاعته؟ حاجة ايه؟ جاتو! وده البادي بتاعها اهي، ده البادي وده البنطلون. احذف انا عشان نقفل، ان انا زب نفسي خلاص. احذف اخر حاجة يلا اهي. اهي اهم حاجة قبل ما نقفل تصلي على النبي. طب زيني النبي صلاة تاني كده. بص على الكاش. بصي عامل ازاي؟ في شكل تام، في واحدة لي ايس كريم صح؟ فين طيب؟ احذف ولا عشان اقفل بيه؟ ده الشكل اهو، ده شكل كاش اهو. بصي بقى ده عامل ازاي؟ ايس كريم يا حاج اهو. بص اهو كل ده منصورة شارع الجلاب، وكل ده قصوها ما اسمها محل موجي لانجو انفينيتي. موجي لانجوي يعني ما فيش حد تاني في الجمهورية ولا في الكلام. موجيلانجو احدى الصيحات الموضة في دنيا تجهيز العرائس، ارخص بيجامات في مصر. والسلام عليكم.